وصفتنا لليوم كريب بطريقة سهلة وسريعة. نحتاج حبتين بيض، 3 ملاعق سكر، ورشة فانيليا، ومنحرك كتير منيح لحتى يدوب السكر. داب السكر عندي، رشة ملح صغيرة. نحتاج كوب لكوب وربع طحين، وكوب لكوب وربع حليب. ملعقتين زبدة مذابة، وبنخلط منيح لحتى يتكون عندي المزيج بهذا القوام. شوفوا كيف صار عندي القوام هيك بالضبط. بهالوقت لازم يكون عندي مقلاة ساخنة على النار، بدهنها معلقة زبدة وبمسحها، وبننزل بالخليط بمقدار فنجان صغير مع حرارة ضعيفة. ننتظر لحتى ينشف الوش تماما هيك. نقلب على الوش الثاني 30 ل 40 ثانية. فينا نزينهم بالشوكولا، حليب مكثف، موز، أي شي انتو بتختاروه. صحة وهنا. وإذا عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة.